ندوزو l'exercice numéro 3. L'exercice numéro 3, qui est un calorimètre de capacité thermique nu égale 180 joules par Kelvin, contient un mélange en équilibre de 100 g d'eau et de 5 g de glace brouillée. Un bloc de plomb de masse M égale 220 g préalablement porté à la température θ égale 17 degrés Celsius et introduit rapidement dans le vase calorimétrique. On attend l'équilibre thermique et on note la température θ finale égale 1,7 degrés Celsius. Dans la première question, il y a calculer la valeur de la capacité thermique massique des plombes. إذا هنا قبل ما نبداو نديرو واحد البتي غابيل. فهنا كنشوفو بأن عندنا واحد يعني هنا في لي دوني عطاني واحد لا شالور هنا عندي شالور لاتون دو فيزيون دو لا غلاس وهنا عندي لا شالور لاتون دو فيزيون دو بلوم. شنو كنعنيو بلا شالور لاتون؟ إذا هنايا حنا كنعرفو بأن لا ماتيير يعني سو كومبوز دو 3 états. كاين ليطا سوليد، كاين ليطا ليكيد، و كاين ليطا فابور، وبيناتهم كيكون كاين لو شونجمون ديطا. باغ اكزومبل الا مشينا من السوليد الليكيد عندي لا فيزيون، الا مشينا من الليكيد السوليد عندي لا سوليديفيكاسيون، الا مشينا من الليكيد الفابور عندي لا فابوريزاسيون، وهي غادي هكا. اذا هنايا فاش لوغسك ان كور يعني في ان شونجمون ديطا، مثلا كان سوليد ليكيد، مثلا عندي كلاص ومشى لي غادي يولي بدا كيولي ليا ليكيد، اذا كيدير لا فيزيون. هنا كتكون عنده واحد لا شالور كنسميوها شالور لاتونت كنوطي بار ال. اذا كنسميو شالور لاتونت. شنو كنعنيو بها؟ لا شالور لاتونت هي l'énergie qu'il faut fournir à 1 kg d'un corps pur à sa température de changement d'état pour qu'il change d'état. يعني شنو هي ديك الانرجي. مثلا عندي ان كور، هنا ان كور ا، شنو اذا هنا هنا بدا كيولي ليا، يعني بدا كيولي ليا مثلا دخل واحد ليطا واحده اخرى بدا كيولي ليا ليكيد باغ اكزومبل. شنو هي الانرجي اللي نقدر نعطيها لهذا لو كور هذا au cours de son changement d'état باش يدير لي لو شونجمون ديتا. يعني واحد هو كيدير شونجمون ديتا هو كيحتاج لينيرجي، لانه ما كيقدرش يدير لو شونجمون ديتا غير بوحدو، يعني خصو ياخذ واحد انرجي باش يدير لي شونجمون ديتا. اذا ديك الانرجي اللي كنبقى نعطيها له انا باش يدير لو شونجمون ديتا فكنسميوها لا شالور لاتونت. اذا عندي ال. اذا الا مشينا بور لا فيزيون كنسميوها ال اف، يعني لا شالور لاتونت دو فيزيون. بالنسبه لا سوليديفيكاسيون كنسميوها ال اس، la chaleur latente de solidification. هذه LV la chaleur latente de vaporisation، وهذه la chaleur latente de condensation. اذا نخليو هاد لا كوندونساسيون عاوتاني حتى هي. بالنسبه لا سيبليماسيون ما نشوفوهاش دابا، نشوفو غير هادو. اذا مثلا هنا لاحظوا بان هنايا واحد الحاجه مهمه، بان عندي la chaleur latente de fusion égale moins la chaleur latente de solidification. يعني هادو اللي كيتعاكسوا فكيتعاكسوا حتى في اليوسين. إلا جيت لهنا عاوتاني شنو غنلقى بأن لا شالور لاتونت دو فابوريزاسيون إيكال موان لا شالور لاتونت دو كوندونساسيون. إذا هذا فيما يخص لا شالور لاتونت. إذا حنا لا كونتيتي أو لا سميتو لينيرجي اللي كتجينا أو كور سميتو دو شونجمون ديتا لو كور كنسميو واحد كيو. شنو هي لا ماس ديال داك لو كور مثلا هنا ام ا ضربها فياش في لا شالور لاتونت دو. مثلا الا كانت فيزيون غندير ال في ال اف، الا كانت لا فابوريزاسيون غندير ال في، على حسب يعني شنو الكور ديالي اش كيدير ليا في لو شونجمون ديتا ديالو. اذا هذا فيما يخص يعني الشالور لاتونت، لا شالور لاتونت. اذا ندوزو هنايا وغادي ندوزو للتمرين ديالنا. اذا انا بالنسبه للتمرين ف قال لك كالكولي لا فالور دو لا كاباسيتي تيرميك ماسيك دي بلومب. هنا عندي انا شنو عندي هنايا؟ عندي واحد يعني هنايا عندي واحد الكالوريمتر هنا هو هذا. شنو عندي في قلب هذا الكالوريمتر؟ يعني هنايا عندي فيه واحد يعني واحد لا كونتيتي ديال لو، يعني هاد لا كونتيتي ديال لو اللي هي ام اللي هي عندها 100 غرام ديال لو، ودرنا طراف ديال لاكلاص اللي عاوتاني لا ماس ديالهم هي عاوتاني هادي اللي سميناها ام لو.
فهنا عاوتاني عندي الام د لاكلاص، هنا غادي نسميوها ام د لاكلاص هنايا. وهنا عندي شنو عندي هنا؟ عندي هاد الكالوريمتريك عنده واحد نيو، يعني لا كاباسيتي تيرميك ديالو. هنا عندي ليكيليبر، اذا هنا ليكيليبر هنا، فهنا غنعبروا على هاد لا سميتو هاد لا كونتيتي ديال لا شالور هنايا اللي كاينه هنا في الكالوريمتر. هنا كيش كتساوي هي نيو ديال الكالوريمتر ديال ديال تيتا. اذا هنا غادي نسمح ماشي ما نعاود يعني الفيديو من الاول يعني باش نرتب الامور. يعني هنا هضرنا على واحد الكالوريمتر عنده واحد لا كاباسيتي تيرميك ديالو نو. اذا شنو درنا لهذا الكالوريمتر؟ ف يعني قبضنا وزدنا فيه واحد اون انترودوي واحد الطرف ديالاش ديال واحد البلوك ديالاش ديال البلومب، واحد البلوك ديالاش ديال البلومب بي بي. شحال كانت لا طومبيراتور ديالو؟ كانت لا طومبيراتور ديالو هي 97 دوغري سيلسيوس. ومني ولا لي ليكيليبر تيرميك يعني ولات لا طومبيراتور ديال كلشي شحال ولات هي تيتا فينال كتساوي 1.7 دوغري سيلسيوس. اذا كيفاش نحسبوا حنايا لا كاباسيتي تيرميك ماسيك دي بلومب؟ اذا نمشيو شويه بشويه ونشوفوا كيفاش غادي نديرو. اذا هنايا شحال عندي هنا من سيستيم. دائما كنشوف شحال عندي هنا من سيستيم باش انا نقدر نخدم اليز. اذا عندي لو عنده يعني كانت لا طومبيراتور ديالو هي يعني لا طومبيراتور ديالو كانت هي زيرو. هنا زيرو فين مشات لتيتا فينال، يعني مشات لتيتا فينال. هنا علاش تيتا زيرو؟ حيت داك لو فيه لا كلاص. اذا شحال غتكون وليكيليبر كاين؟ لو فيه لا كلاص وليكيليبر كاين. اش كتعني؟ كتعني بان راه لا دوغري ديالو زيرو. يعني تيتا زيرو شحال كتساوي؟ راه كتساوي 0 دوغري سيلسيوس. غير باش نعرفوا هنايا دوغري سيلسيوس 0 دوغري سيلسيوس. علاش؟ لان لو كما قلت لكم مخلط فيه لا كلاص. وهنا عندي لا كلاص، هنا هذا لو عنده لا ماس ديالو ام او معروفه. اذا لا كونتيتي ديالو ملي درنا فيه لو بلومب اش غادي تكون هي كيو. اش كتساوي؟ نسميوها كيو 1. اش كتساوي هي ام ديال لو في سي ديال لو. دابا هادشي اللي كنعرفوه تيتا فينال ناقص تيتا زيرو. هنا تيتا زيرو هذه بالنسبه لو. هنا بالنسبه لاكلاص حتى هو كانت عنده تيتا زيرو ومشى ليا لتيتا فينال. اذا هنا ولا ماس لاكلاص. اذا كيفاش غادي نعبر على لا كونتيتي يعني تشالور بالنسبه لي؟ هو كيو جوج شحال كتساوي هي نسمي كيو جوج شحال كتساوي هي ام دو كلاص مضروبه في سي لو، لان الكلاص راه لو في تيتا فينال ناقص تيتا انيسيال او ناقص تيتا زيرو. هذه بالنسبه لسميتو لاكلاص. وغادي عاد نمشيو. اذا هنا غير هو لاكلاص هنا شنو كيدير؟ لاكلاص هنا راه كيدير شونجمون ديتا. هذه راها وحده اخرى زائد ال. اش كيدير لاكلاص؟ كيدوز من ليطا ليكيد السوليد كيدوز ليطا ليكيد، يعني راه عنده كيدير شونجمون ديتا. اذا خصني نزيد ال اف لا شارول لاتونت دو فيزيون مضروبه في ام ديال لاكلاص، حيت لاكلاص راه كيدير لي جوج الحويجات، كياخذ واحد لا كونتيتي شارول وكيدير لي شونجمون ديتا. هذا بالنسبه لاكلاص. ندوزو دابا البلومب بي. المقصود ديال البلومب كانت عنده يعني تيتا اللي كانت تما عندي في المعطيات ومشات لهياش لتيتا فينال. هنا غير واحد الاشاره هنا بالنسبه لكيو هنايا راه بالنسبه للو راه il va gagner de la chaleur. هنا د لاكلاص حتى هو il va gagner de la chaleur. هنا بالنسبه للبلومب il va perdre de la chaleur. حتى نديرو له كيو 3. اذا هاد كيو 3 كيفاش غادي نرمز ليها؟ كيو 3 كتساوي ام ديال البلومب ام ديال بي بي ام ديال البلومب لا ماس البلومب مضروبه في سي ديال البلومب، لان طلب لينا ديال لا كاباسيتي تيرميك ماسيك وهي اللي طالبين ليا في المعطيات. فتيتا فينال هي اللي طالبين هي في السؤال. تيتا يعني التيتا اللي كاينه هنايا يعني تيتا. يعني هذا بالنسبه للبلومب. هنا واش ساليت السيستيم ديالي؟ لا ما ساليش السيستيم ديالي. علاش؟
مازال عندي الكالوريمتر. الكالوريمتر واش هو مهمل سميتو لا كاباسيتي تيرميك ديالو؟ لا ما مهملهاش. اذا خصني نزيد حتى الكالوريمتر حتى هو داخل في الحساب، حتى هو كان عنده طيطا زيرو، حيت ليكيليبر كان هو فيه الماء وفيه لاكلاص، وبالتالي حتى هو واخد ديك لا طومبيراتور ديال الماء ولاكلاص اللي هي طيطا زيرو، وفين غيمشي حتى هو مشى لطيطا فينال. حتى هو غندير له واحد كيو 4، حتى هو الفا كاني لا شالور. كيفاش غنعبروا على هاد كيو 4 كتساوي هي نو، لان عطاوني هو لا كاباسيتي تيرميك ديالو مضروبه في طيطا فينال ناقص طيطا يعني ناقص طيطا زيرو. دابا ساليت، عندي الماء ها هو، عندي لاكلاص ها هو، وعندي البلومب ها هو، وعندي الكالوريمتر ها هو. اذا شنو بقى لي دابا؟ بقى غير ندير شنو عندي ليكيليبر تيرميك. اذا في ليكيليبر تيرميك فانا غادي نمشي بكل بساطه وغندير عندنا ليكيليبر تيرميك اون ليكيليبر تيرميك. يعني خص ضروري نقول هاد الجمله هادي باش نعرف علاش استانت، باش عطيت انا الاخرين كيساوي زيرو. اذا غنديرو اون ليكيليبر تيرميك. اش كتقول لي هادي؟ كتقول لي بكل بساطه بان لا سوم ديال لي كيو كتساوي زيرو، بمعنى ان كيو 1 بلس كيو 2 بلس كيو 3 بلس كيو 4 ايكالا زيرو. اذا الا جينا عوضنا فغنعوضو هادي ديال لو عنده شنو عنده لا ماس ام دلو، ضروبه في سي دلو على طيطا فينال ناقص طيطا زيرو زائد لا ماس لاكلاص ضروبه في سي دلو لان الكلاص راه ما، طيطا فينال ناقص طيطا زيرو تاع لاكلاص. ما نساوش نزيدو لا شالور لاطونت لاكلاص ال ديال الديفيزيون، لانه غيدير لا فيزيون، غيدير لنا لا فيزيون، وغادي نزيدو معاها هنا بالنسبه لاكلاص بلس لا يعني بالنسبه باش نمشيو مع الترتيب، فهي لا ماس عاوتاني ديال البلومب بي مضروبه في سي ديال بي في طيطا فينال ناقص طيطا بالنسبه للبلومب، وعاد غادي نوصل للكالوريمتر وغندير نو مضروبه فياش في طيطا فينال ناقص طيطا زيرو. قلنا حتى هو بحالو ماشي كلش كيساوي شحال؟ زيرو. اذا شنو خصني انا، شنو طلبوا مني نحسب في هذا السؤال هذا؟ طلبوا مني نحسب هذه بكل بساطه. اذا شنو غادي ندير رياضيات، غادي نصيفط يعني غادي نخلي هذه في لاماس ديال البلومب في سي ديال البلومب طيطا فينال ناقص طيطا. اش كتساوي هادشي كله غادي يمشي ليه هي ناقص ام او سي او طيطا فينال ناقص طيطا زيرو ناقص ام لاكلاص في سي او ديال لو. هادي راها غير باش نمثلكم تجيكم تجي بحال ديال الفيزيك ديال لا بيزونطور. هادي غير كتعني لا ماس دو كلاص، يعني لا ماس دو كلاص، لا كلاص صغيره. سي او هنا طيطا فينال ناقص طيطا زيرو ناقص لا ماس ديال لا كلاص في لا شالور لاتون دو فيزيون شي ناقص نو ديال الكالوريمتر ناقص طيطا زيرو. اذا هادشي كله دابا صيفطو لهيه. اذا اش غتجيني هي سي ديال بي ديال البلومب اش كتساوي هادشي كامل ام او سي او طيطا فينال ناقص طيطا زيرو ناقص ام ديال لاكلاص في سي او في طيطا فينال ناقص طيطا زيرو ناقص ام د لاكلاص لا شالور طاطون دو فيزيون موان نو ديال طيطا فينال ناقص طيطا زيرو. هادشي كله ديفيزي بار لا ماس ديال البلومب مضروبة في طيطا فينال ناقص طيطا. اذا هنا هذه هي، هذا هو السؤال الاول، هذا هو ليكسبرسيون ديال يمكن لكم تبسطوها بيان سير، يمكن نلقاو تعبير بسيط. هذا مثلا هنايا يمكن لي هادي نعمل بها هنايا كما يمكن لي يعني طيطا فينال ناقص طيطا زيرو اللي فيها كاملين هنا وهنا يمكن لي نعمل بها، يعني كتبقى يعني مسائل ديال الرياضيات. اذا هنا
إذا هنا غنديرو لابليكاسيون نيميريك. إذا ابليكاسيون نيميريك، ف أنا فين خصني تحضيو راسكم بالنسبة للكالكول، لأن الوحدات بزاف والكتابة بزاف، وبالتالي ريسك باش أنني يكون عندي يعني نغلط. إذا لا ماس ديال لو، إذا موان لا ماس دلو هي 100 غرام، إذا غادي نضربها في 10 على بويسونس موان 3 باش تولي اون كيلوغرام، فوا سي او دلو اللي هي 4.18، ولكن خصني نضربها في 10 على بويسونس 3. علاش؟ لأن أنا عندي الكيلو جول، أنا خصني تكون بالجول، فوا إذا تيتا فينال هي 1.7 موان تيتا زيرو اللي هي زيرو. هنا كما قلت لكم كيلفين ولا الدوغري ما كيهمش، لأنني كندير لا ديفيرونس. إذا موان لا ماس د لا كلاص هي 5 في 10 على بويسونس موان 3، لأن غرام 5 غرام، فوا سي او ديال لو اللي هي 4.18 10 على بويسونس 3، لأن كما قلت لكم بالكيلو جول، فوا إذا 1.7 موان زيرو موان لا ماس ديال لا كلاص اللي هي 5 عاوتاني في 10 على بويسونس موان 3، نضربها فيهاش في لا شالور لا طون دو فيزيون د لا كلاص هي هادي حتى هي خصني نضربها فيهاش، خصني نضربها في 10 على بويسونس 3. علاش؟ لأن عندي كيلو جول تما في التعبير ديالها، إذا خصني يكون بالجول. عاد غادي نقص نو ديال سميتو ديال لا كالوريمتر هي 180. إذا جول ما غاديش نحول لأن فيها جول، غادي نضربها فيهاش عاوتاني هي عند 1.7 موان زيرو. إذا هنا علاياش على لا ماس دو بلومب اللي هي 220 في 10 على بويسونس موان 3 فوا 1.7 موان 87. إذا هنايا غتعطيني الحساب. إذا خدينا كالكيلاتريس وحسبنا، إذا غتعطينا سيد البلومب. يعني يمكن لكم تسقطوا هذا الحساب وتحسبوه، خديو راسكم بكالكيلاتريس ما تغلطوش. إذا كتعطي تقريبا 1.29,83 جول. لونيت ديالها هي جول. كيلفين أو كيلوغرام موان كيلفين وموان. إذا هذا فيما يخص يعني سميتو يعني لا كيسيون نيميرو 1. إذا غادي ندوزو لا كيسيون نيميرو 2. لا كيسيون نيميرو 2 calculer la variation de l'énergie interne de la glace. حنا كنعرفو بأن لا فارياسيون د لينيرجي انترن اللي قرينا هي لا كونتيتي دو شالور بليس لو طرافاي. هنا في هاد الحالة ما عندنا لو طرافاي لا والو، شنو عندنا غير لا كونتيتي دو شالور. إذا هنايا في هاد لا كونتيتي دو شالور ديالها كنهضرو على لا كلاص، و لا كلاص عندو جوج كما قلنا، يعني هنايا دير لا فارياسيون دو U إيكال سولمون لا شالور ديال لا كلاص. اش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا يعني لا شالور لاتونت، يعني لا ماس غرام فوا لا شالور لاتونت لا فيزيون لأن لا كلاص راه كيدير لا فيزيون ديالها بلوس لا ماس ديال لا كلاص مضروبة في السي ديال لو تيتا فينال ناقص يعني تيتا زيرو. إذا هذه هي لا فارياسيون دو لينيرجي انترن دو لا كلاص. إذا هنا ابليكاسيون نيميريك، يعني كيبقى حساب ابليكاسيون نيميريك فشفناها. إذا كيو كتساوي شحال؟ لا ماس ديال لا كلاص هي 5 في 10 على بويسونس موان 3 مضروبة في لا شالور، يعني لا شالور لاتون دو فيزيون دو لا كلاص 10 على بويسونس 3 لأن عندي بالكيلو جول، بلوس لا ماس د لا كلاص اللي هي 5 10 على بويسونس موان 3 فوا سي او ديال لو اللي هي 4.18 في 10 على بويسونس يعني 3 بالكيلو جول فوا 1.7 موان زيرو. إذا هذا الحساب هذا إلا خرجتوه تقريبا فإلا درتو هذا الحساب هذا فغادي تجيكم، يعني منساوش بأن هذه راه كتساوي دلتا يو. فإذا دلتا يو شحال غتساوي ليا إلا درتو لابليكاسيون نيميريك غتجي تقريبا 1.7 10 على بويسونس 3 جول. إذا حنا لي زينيرجي راه كلهم بالجول.
هنا غادي نمشيو لا كيسيون التالية، هي quelle est l'énergie thermique minimale faut-il fournir pour fondre un lingot de plomb de masse égale 20 kg pris à la température initiale 20 degrés Celsius. إذا هنايا عندي واحد لانغو دو بلومب، يعني واحد موصو دو بلومب. شحال هي لاماس ديالو؟ هي 20 كيلوغرام. هنا 3 يعني لا طومبيراتور ديالو انيسيال، يعني التيطات ديالو انيسيال شحال هي؟ 20 دوغري سيلسيوس. وحنا غادي نعطيو واحد لا كونتيتي ديالاش دو شالور كيو اللي غادي نردو لا طومبيراتور ديالو، غادي نوصلوها له لا طومبيراتور دو فيزيون، عطاوها لي في سميتو في المعطيات لا طومبيراتور دو فيزيون. اذا هنا غياخد واش غادي يدير؟ اذا حنا هنا لاحظوا بان غيدوز من ليطا سوليد، يعني غيدوز من ليطا سوليد غيدوز ليطا يعني ليكيد، يعني غيدوز من ليطا سوليد ليطا ليكيد. اذا انا في هذه الحاله كيو شحال غتساوي ليا؟ كيو غتساوي ليا جوج ديال الحويجات. غتساوي ليا هي كيو اللي كنعرفها هي لا ماس اللي درنا ديال البلومب اللي نسميوها ام بريم دو بلومب في السي ديال البلومب. هاد السي البلومب هي اللي حسبناها في سميتو في لا كيسيون نيميرو 2، ومضروب فاش في تيتا اللي غنديرو تيتا فينال في هاد الحاله اللي هي دو فيزيون موان تيتا اللي غنسميوها في هاد الحاله تيتا انيسيال اللي هي 20 دوغري زائد. اذا بويسك عندنا شونجمون د ليطا خصني نزيد لا شالور لاطونت. اذا في لا ماس ديال البلومب، لا ماس بي بريم د البلومب مضروبه فياش في لا شالور لاطونت دو فيزيون د البلومب اللي هي هادي ديال بي بي اللي هي هادي اللي عطاوني في المعطيات. اذا صافي، اذا هنا غادي صافي سهليت ندير لابليكاسيون نيميريك ديالي ونحسب. اذا كيوش كتساوي في هاد الحاله؟ اذا لا ماس ديال البلومب اللي هي شحال؟ اللي هي 20، يعني 20 كيلو، يعني لا ماس هنا راه عطيناها لي 20 كيلو. سي ديال البلومب حسبتها هي 129,88 فوا تيتا فينال اللي هي 327 موان 20 دوغري بلوس لا ماس توجور لا ماس البلومب اللي هي 20 كيلو مضروبة فياش في لا شارلور لاطونت دو فيزيون دو بلومب اللي هي 22,6 فوا 10 على بويسونس 3. لان علاش؟ عندي هنايا راها بالكيلو جول. اذا هنا لابليكاسيون نيميريك غادي تحسبوا هادشي بيان سير غديروه بالكالكيلاتريس وغادي تشوفوا يعني شحال غادي يعطيكم. فهنا الا حسبناها فتقريبا عطات 1, عطات 1,24 10 على بويسونس 6 جول. 6 جول يعني هذا الحساب ممكن تأكدوا منه. اذا هذا فيما يخص يعني هذا المثال درنا يعني مثال ديال جوج ديال التمارين. نتمنى الله ان يكون يعني فهمونا الدرس شويه.